يلا ما نبقاوش كنتسناو والوقت كيمشي، ما عرفتش انا واش كاين العيد كله في الدار ما بغاش يدخلوا، ما عرفتش. سي بيان. دونك هنا نبداو نحاول اليوم نخدموا شي حاجه، المهم كتوضيحيه، وغدا ان شاء الله نكملوا هذا اللايف ديالنا ونعاودوا البروغرام تقريبا الكور ديال المات لي تيب دو فونكسيون ديريفابل اي لي ليميت ا زيرو. تما كلشي كاد الموعد ديالو ناخذو كموعد تجريبي اليوم. سي بيان. هنا نحاولوا نخدموا شويه ديال لي ديريفابل لي ديريفي، نخدموا شويه ديال لي تيب دو فونكسيون، نخدموا ان اكزرسيس اللي هو كومبلي شامل. بون اذا حنا الا بغينا هنا بار اكزومبل كالكيلي اف بريم دو اكس، بار اكزومبل هنا كالكيلي اف بريم دو اكس. بور كالكيلي اف بريم دو اكس هنا نحسبوا الاشتقاق ديال هاد الداله هذه. اذا هنا كنحاول نعرض لكم اف بريم دو اكس، شنو كناخذ اف بريم دو اكس ايغال 2 fois 3x à la puissance 3 moins 1 moins 5 fois x الشقاق ديال x prime اللي هي 1 plus 2. Donc f prime de x égale à quoi? 2 fois 3 c'est 6, 3 moins 1 2 moins 5 وهذه البريم ديالها هو 0. البريم ديال هذه هو 0. et donc اذا اش كتساوي اف بريم دو اكس في هذه الحاله هذه كحاله عاديه. حنا كنبداو راه حتى ما يبان اغلبيه ونكملوا. دونك حنا حسبنا الشقاق. بار اكزومبل عندنا داله اخرى اف دو اكس الا كانت كتكتب سو فورم ديال غاسين بار اكزومبل اكس كاري موان 3 اكس. هنا بغينا نحسبوا اف بريم دو اكس لو ديريفي ديال هاد الداله. هنا عندنا خاصيه اش كتقول، كناخذ ما بداخل الجذر اللي هو اكس كاري موان 3 بريم سور 2 راسين اكس كاري موان 3. سي بيان. الوغ اف بريم دو اكس ايغال كوا 3 بريم اللي هي 0 اكس كاري اللي هي 2 اكس بريم وهنا 2 راسين اكس كاري موان 3. سي بيان. ايغال كوا ايغال 2x مشينا 2 مع 2 دونك الريست x sur racine x carré moins 3. سي بيان. هذه هي اف بريم دو x في هذه الحاله هذه. بون ناخذ مثال اخر. دون سو كا on calcule f prime سي بيان. ناخذ اكزامبل اخر. بون عندنا اف دو اكس ايغالا اكس موان 2 sur x plus 3 par exemple. pour calculer f prime لي ديريفي ديال هاد الداله هادي يعني الاشتقاق ديالها ديريفي دو اف بريم دو اكس ايغال كوا. دونك هنا اون نيتيليز العلاقه ديالنا اللي كتقولنا اللي هي اكس موان 2 بريم هذا بريم فاكتور اكس بليس 3 خاصيه ديما كنستعملها في هذه الحاله هذه سور موان اكس موان 2 فاكتور اكس بليس 3 بريم. C'est bien. Sur x plus 3 au carré. Bon, alors f prime de x égale 2 prime c'est 0, x c'est 1. Dérivé de x c'est 1, dérivé de 2 c'est 0. Facteur x plus 3 moins x moins 2
Dérivé de 3 c'est 0, le dérivé de x c'est 1, sur x plus 3 à la puissance de 2. Égal à, هنا نحاولوا نتخلصوا من المقواس x plus 3 moins x plus 2 sur x plus 3 à la puissance de 2. هنا x تختزلوها مع x, donc le reste هي عندنا f' de x égale à 3 plus 2 c'est 5 sur x plus 3 à la puissance de 2. هذه كحالة أخرى. سي بيان. دونك غنحاول نزيد بزاف ندير بزاف ديال لي كا ديال لي ديريفي باش من بعد نطلقوا في الدرس ديالنا عادي. بون إذا ناخذ شي مثال آخر. عندنا f de x égale à x à la puissance de moins 3 à la puissance de 4 par exemple. إلا بغينا on calcule le dérivé de f' de x ديال الفونكسيون هذه شنو كنديرو الخاصية ديالنا. شنو كتقول لنا f أس n يعني خاصية f أس n بريم اش كتساوي n fois f prime fois f أس n moins 1. دونك غنطبقها كاملة. دونك هذه كاملة اش كتسمى هذه هي f. سي بون. دونك شنو تجيني هنا؟ تجينا هي 4 اللي هي n factor x carré moins 3 prime factor x carré moins 3 à la puissance de 4 moins 3. Bon, f' de x égale à quoi? 4 factor x carré moins 3. هنا نحاول غير نبينها أكثر وصافي عاد من بعد نحسبها. 3 prime factor x carré moins 3 هنا à la puissance de هنا 1 pardon 4 moins 1 إذا هي 3. Bon, إذا f' de x égale 4 la puissance هذه اللي هي 2x الاشتقاق ديال هذه. هنا الاشتقاق ديال 3 سي 0 أي عدد الاشتقاق ديالو 0 وهنا x كاري موان 3 à la puissance de 3 4 moins 1. C'est bien. Donc f' de x égale à 8x facteur x carré moins 3 à la puissance de 3. Bon, نزيدو مثال آخر ديال اشتقاق نيت. إلا خدينا par exemple f de x égale à quoi? X fois racine x à la puissance 3 plus 1. Donc هنا on va voir هذه comme I وهذه هي V. دونك حنا كنعرفوا I فوا V الاشتقاق ديالها لو ديريفي ديالها شنو هي I بريم فوا V بلس I فوا V بريم. هذه خاصية. دونك إلا طبقناها هنا غتولي لنا F بريم دو إكس F بريم دو إكس إيكال إكس بريم اللي هو I فوا racine carré x à la puissance 3 plus 1 plus x fois racine x carré à la puissance 3 et plus 1. Donc f' de x égale à quoi? Dérivé de x c'est 1 fois racine x carré plus 1 هنا prime pardon plus x fois هنا هي x à la puissance 3 plus 1 prime déjà racine carré إلا بغينا نديرو الاشتقاق ديالو هي i prime sur 2 racine i. مزيان. donc sur 2 racine x à la puissance 3 plus 1 égale racine x à la puissance 3 plus 1 plus إلا جينا هنا x هذا 0
3x au carré. Donc il y a x fois 3x au carré sur 2 racine x carré plus 1 égale. هنا دابا راه ولات يعني اللي بغى يزيد بسطها بسطها. دونك هنا x à la puissance 3 plus 1 plus x fois 3x اللي هي 3x à la puissance 3 sur 2 racine x carré plus 1. هكذا غنكونو حسبنا الشقات ديالها.